السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في الفيديو ديال اليوم غادي نحضر معكم باغيت معمر اللي تيجي رائع. ندوز المقادير وطريقه التحضير. هنايا عندي 4 الكيسان ديال العنبه ديال الطحين، عندي الملحه، ما نكثروش تاني بزاف لان الحشوه غادي تكون حتى هي فيها الملحه. عندي الخميره ديال الخبز، معلقه كبيره عامره. عندي الخماره ديال الحلوى غير شويه، تقريبا واحد نص ديال معلقه صغيره. عندي 4 كاس ديال الزيت، اما الزيت البلديه ولا الزيت النباتيه. وهنايا عندي السكر باش تجينا العجينه محمره. بالنسبه باش غنجمعوا العجينه بالحليب ان شاء الله، الحليب اللي يكون دافي لان حنايا خصنا العجينه تخمر لينا. بالنسبه للكميه ديال اللي هزات ليا 2 كيسان ديال العنبه، قل واحد شويه. نتوما تقدر تهز لكم 2 كيسان اولا 2 كيسان، قل شي حاجه. تنجمعوا العجين ديالنا وحنايا تنشوفوا واش خاصنا الحليب، تنزيدوه شويه بشويه. ما ديروش الكميه ديال الحليب كامله لان كل واحد والنوعيه ديال الطحين اللي عنده. كما قلت لكم تقدر تهز لكم 2 كيسان، تقدر تهز لكم 2 كيسان قل شويه، تقدر تهز لكم غير كاس ونص. نتوما ديروا الكاس الاول والكاس الاخر تبقاو تضيفوا شويه بشويه. انا كما قلت لكم هزت ليا 2 كيسان قل هذاك شويه اللي تيبان. وبالنسبه للعجينه تتجي مرخوفه، ماشي جاريه وماشي قاصحه. ها نتوما تشوفوا القوام ديالها، تندلكوها مزيان. تنوريكم يديا باقي لاصقه فيها معجينه وتنخليوها تخمر مزيان. هنا غندوزو للحشوه. بالنسبه للحشوه عندي بصله كبيره مشلضه، غادي نضيف عليها الزيت البلديه من الاحسن ونخليوها تشحر باش ندوزو نضيفو باقي المكونات. هنا من بعد ما غير دبلات لينا ديك البصله شويه، ضفنا الكفته ونبقاو نديروا هذه العمليه باش ما تجمعش لينا الكفته، باش تجي مفرطه. هنا بالنسبه للمقادير العطريه درت شويه ديال الملحه، تحميره، شويه ديال البزار، شويه ديال السكينجبير، وهنا عندي الخرقوم شويه من الحاجه. هنا عندي البودره ديال الثومه اللي ما تنستغناش عليها بالخصوص في هذا رمضان، ما تجيش مجهده بحال الاخرى. وتنستمروا في هذه العمليه، نحركوا مزيان باش الكفته ما تبقاش لينا مجموعه. وندوزو نضيفوا باقي المكونات. هنايا عندي خيزو محكوك والقرعه محكوكه. تنحاول ندخل الخضره بزاف في هاد الحشوات وتنخليوهم يتشحروا، ما تياخذوش لينا وقت بزاف. القرعه وخيزو بزاف تيتشحروا. وندوزو دابا للعجينه ان شاء الله من بعد ما تكون خمرات لينا. هنايا راه قطعت الفيديو، الحشوه دابا راها حدايا، راها بارده. ماشي زعما من البوطه للعجينه، العجينه خمرات ليا على خاطرها، الحشوه بردات. هنايا العجينه حيدنا منها الغاز اللي فيها ودرنا على هذا الشكل، وغادي نقسمها على الكويرات اللي محتاجه. انا محتاجه ل6، يعني قسمتها على 6. وانتم بغيتو ديروا دي ميني باغيت ديروها، ديروا صغيورين، قسموها على 12. انا ما بغيتش نبقى نلعب، اللهم نقسمها على 6 وحاجتي ب6 وصافي. هنا درتها كما شفتوا، قطعتها ودرتها كويرات، خليتها ترتاح غير شويه، واحد 5 دقائق ولا ما واصلاش. هنايا الحشوه كما قلت لكم بارده، غادي نزيد عليها شويه الفرماج وغادي نقسمها على 6 باش ماشي شي ندير فيه بزاف وشي شويه.
وغادي ندوزو نسرحو العجينه ديالنا ان شاء الله. هنايا درا كنت باديه في التسراح، غادي نشارك معكم وحده تنسرحوها على شكل طولي، غير في واحد الاتجاه واحد باش تجينا طويله. بالنسبه للعجينه تكون شويه رقيقه. نتمنى السمك ديالها يكون واضح لكم في الفيديو، تكون رقيقه. هانتوما تتشوفوا السمك ديالها، وباقا تنزيد الرقق. ورا العجينه والله الا تتجي رائعه، تتجي زوينه بزاف. نتمنى تجربوا، واخا في هاد الاواخر ديال رمضان بنادم ما بقاتش عنده القانه لهذا الشيء صافي. بنادم تيديباني باللي كان. ولكن ما فيها باس، ما فيها باس، مره مره نديروا شي حاجه لوليداتنا. هنايا كما شفتوا عمرت العجينه ديالي، وغادي نبدا نجمع فيها. والصبيعات باش غادي نبدا نقرص في العجينه نكونوا دوزناهم من شويه ديال الماء باش تقدر تلتصق لينا العجينه. تنبداو نقرصوا فيها، وحنا غاديين. هادو راه درتهم كبارين صافي. من بعد ما تنساليو العجينه ديالنا، تنحيدو دوك الزوائد اللي غير عجينه ما فيهمش الحشوه. تنقادو دوك القريصات اللي درنا وتنديروها في واحد الطاوه، اما مدهونه بالزبده واما مفرشه ليها ورق الطبخ. تنكملوا الكميه اللي عندنا. هذه بالنسبه للطاوه الاولى. الطاوه الثانيه درت فيها جوج. ندهنوها، انا درت هنا صفر ديال البيضه، شويه ديال الحليب وشويه ديال الخل. تندهنو مزيان. هنا غنقطع الفيديو وغادي ندوز معكم المرحله الثانيه، اللي هي غادي نفلحوا العجينه ديالنا بواحد الموس اللي يكون ماضي، ونحاولوا ندخلوا مزيان ديك الفلحه باش ما يتنفخوش لينا بزاف. كما تشوفوا على الطريقه تتكون الحشوه تقريبا باينه. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي باغيت ديالنا. نتمنى ينال اعجابكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لايك، وراه تيجيو رائعين. نتمنى تجربوهم. واللي ما مشتركش في القناه وعجباتو قناتي يشترك، علاش لا. وهنا بالنسبه للتزيين زينتها غير بشويه ديال الفرماج في ديك البلاصه اللي ما مفلحاش وصافي. وكان هذا هو الفيديو ديالنا، الله يعاونكم.